مرحبا شباب، وياكم احمد العراقي. راح اقدم لكم شعر مو ضد المرأة، مو ضد المرأة، حكاية بخت تنقال. اثق بابليس لكن ما اثق بيه. مو ضد المرأة، حكاية بخت تنقال. اثق بابليس لكن ما اثق بيه. اللي يدور ستر ويتعود النسوان، انا اول حكاها وراح اسويها. موجودة موجود الأصيلة المال فاها العيب، بس هي المصيبة شلون تلقيها؟ تاهت بالبلد من طب الانترنت، من صار الموبايل كعبة ايديها. موجودة الأصيلة المال فاها العيب، بس هي المصيبة شلون تلقيها؟ تاهت بالبلد من طب الانترنت، من صار الموبايل كعبة ايديها. خلينا نعوف اللبس، خلينا نعوف اللبس، أصل الشرف والشق بالروح الشريفة ما تنزل رؤوس أهاليها، ولا يسولف لك واحد عود زلمة وحوب قافل بابها وما حد يمر بيها. لو رادتك تخون لو تحطها ببير طيح شربك تقدر تسويها، ولو يسولف لك واحد عود زلمة وحوب قافل بابها وما حد يمر بيها. لو رادتك تخون لو تحطها ببير طيح شربك تقدر تسويها. المشي المشي ومرفوع راس الزود لاخته يصير الواجب كل صباح يبوس رجليها، ومن حق كل مرة تكمل دراسة تريد، ومن حق كل مرة تكمل دراسة تريد تدور علم عن راسها خليها. كلية العلم وملتقى العشاق، علم تطينا واحنا اخلاق نطيها، تطلع من اهلها الحشمة من العيب، ومن توصل قسمها ايش قد سبق بيها. التحب قبل الزواج تقول عندها اسباب، تحلم بالزواج وأسرة تبنيها، ويا هو العفو يا هو العفو. المتزوجة ليش تخون المتزوجة وتصاحب ايش راح تسميها؟ نزعت مستحاها الخاطر للذات، والأخ يشتغل ويخلي بيديها، ويا هو العفو يا هو العفو. المتزوجة ليش تخون المتزوجة وتصاحب ايش راح اسميها؟ نزعت مستحاها الخاطر للذات، والأخ يشتغل ويخلي بيديها. بنت الليل بنت الليل اشرف من بنت البيت، اللي تندس بيتها من يقيب راعيها. طيحت عقل ما شالها التاريخ، وفشلت تنزل منفخا بساميها. بنت الليل بنت الليل اشرف من بنت البيت، اللي تندس بيتها من يقيب راعيها. طيحت عقل ما شالها التاريخ، وفشلت تنزل منفخا بساميها. ترى تزعل علي وتذني اقول عندها اشكال، ترى تزعل علي وتذني اقول عندها اشكال، ما تزعل علي لو انتمي بيها. اكيد اكيد بنت الاصول مديرنا قتلها اجلال، واللي انترس الذنب اقول الله يهديها، واللي انترس الذنب اقول الله يهديها.